ربما يرتبط الشخير دائما بالرجال، ولكن هناك دراسة بريطانية أثبتت عكس ذلك. فحسب إحدى الدراسات العالمية فإن النساء يقمن بالشخير أكثر عند الوصول لسن معين، وهو العمر بين 25 و 36 عاما، حيث ترتفع أصوات شخير النساء. ف31% من الرجال يشخرون بشدة، مقابل 34 من النساء في نفس الفئة العمرية. السمنة قد تكون السبب وراء شخير النساء، بينما تأتي الفئة العمرية بين 55 و 64 عاما لتثبت الاعتقاد عن شيوع الشخير بين الرجال، فالنسبة تصبح 45% بين الرجال مقابل 35% بين النساء. يحدث الشخير بسبب اهتزاز الحلق أو اللسان أو الفم أو الشعب الهوائية أثناء التنفس بسبب استرخاء هذه الأجزاء من الجسم. فهل تعانون من الشخير سواء شخصيا أو على مستوى العائلة؟ إذا كنت تريدين معرفة شكل طفلك قبل ولادته فالأمر أصبح هينا من خلال تطبيق بيبي جليمس، والذي يمكنه التنبؤ بشكل الطفل من خلال عينة من الحامض النووي للأبوين حتى قبل حدوث الحمل، ومعرفة هل سيتعرض الطفل لأي مشاكل أو تشوهات خلقية أثناء الحمل. من منا ليس لديه أحلامه وأمنياته التي يرى أنها قد تكون بعيدة المنال، ولكن ما المانع من مشاركتها عبر مواقع التواصل الاجتماعي؟ عبر هاشتاج شي تتمناه عندك حالا الأكثر تداولا بين السعوديين على تويتر. وكان المال والسيارات الفارهة وإنجاب الأطفال وأدوات المكياج والسفر أكثر ما تمناه المغردون عبر الهاشتاج. فإن شاركتم أمنياتكم المفضلة، ماذا ستكون الأمنية الأهم بالنسبة إليكم؟ جولة على أكثر المواضيع قراءة وتفاعلا في سيدتي دوت نت. كان أبرزها: النافورة التي شغلت العالم ليست حقيقية، هذه الصور أكبر دليل. شاهد: إنقاذ الشاب علقت رأسه بين الرصيف والقطار في الأرجنتين. يطلب تطليق زوجته ويقول قدمت لي الأكل فيه صراصير. بعد وصفها بعدم المبالاة، هذه حقيقة أم الطفلة الملقاة على أرض المطار.